سلام، مرحبا بكم خاوتي خواتاتي. نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفة لعلاج الزكام والسعال لا غريب بكل انواعها، الوقاية من امراض الكورونا، تقوي المناعة تاعك. علاج بسيط فيه زوج حوايج، ساهل تقريبا، موجود في اي دار. انا عندي واحد فايت 5 سنين ولا 6 سنين ما نديرش الانتيبيوتيك لا ليا لا ولادي. هذا هو انتيبيوتيك طبيعي، حتى كي يمرضوا لي ما تحكمش فيهم هذاك المرض القوي بزاف، اللي هو البصل والعسل. يعني البصل غني على التعريف، عم بالنا فوائده بزاف، والعسل ثاني كيف كيف. واش نديرو؟ نحكمو نقشرو بصله، ما نغسلوهاش، ما نحطوهاش خلاص في الماء، نحاولوا نقشروها برك باه نحيو القشره الفوقانيه، ونقصوها كيما راكم تشوفوا راني حطيتها هنا في بلاره. نقصوها مرصوات، ماشي لازم صغار ولا مهم تقصيها، مهم ما تربيهاش وما تعصريهاش بيدك، تقصيها تحطيها في بلاره، تضيفي عليها 5 مغارف عسل حر. 5 مغارف عسل حر. ما عندكش العسل الحر تقدري ديري عسل الشفاء، نوع تاع عسل الشفاء. ما عندكش العسل النهائي تقدري ديري 2 مغارف سكر كلاصي، 2 مغارف سكر كلاصي، تحطيهم في بلاره معاها، تخليهم حتى يذوب كلش في بعضه. كيما العسل كيما راكم تشوفوا دركا راهو خاثر، من بعد كي يطلق الماء البصل الماء تاعو يولي كي السيرو، يولي خفيف. نخليوه نبيتوه كيما راه هكا، نغلقوا عليه كيما راكم تشوفوا في هذا الصوره. نحطوا العسل تاعنا، نغلقوا عليه، نغلقوا البلاره، نخليو البصل يطلق الماء تاعو مليح، ومن بعد باه نشربوه 3 خطرات في النهار. يشربوا كبير ولا صغير؟ الصغير نأكد لكم فوق عام، فوق عمر سنة. ما يشربوش تقل من سنة، ما يشربش العسل الحر. نشربوه 3 خطرات في النهار كما نشربوا مضاد حيوي عادي. نشربوه 10 ايام، مدة 10 ايام. هو علاج، شوفوا كيفاه جا هناني ما باتش، كي بات يزيد يطلق الماء تاعو مليح. نحاولوا نشريو البصله هذيك اللي فيها الماء، ما نشريوش البصله الشايحه، والبصله الحمراء احسن من البصله البيضاء. كما راكم تشوفوا يطلق الماء تاعها، نغلقوا عليها، نستعملوها مغرف 3 خطرات في النهار، 3 خطرات في النهار. وربي يجيب الشفاء لجميع المسلمين والمسلمات، ربي يبعد علينا هذا الوباء. الى اللقاء، فرصة اخرى.